المقدم حازم. نعم سيدي. اقدم لك الضابط ايناس. اهلا وسهلا. اريدك انت وايناس تشتغلون سوا، وانا متاكد راح تحققون انجازات مهمة. سيدي، اتمنى تخليها ويا مقدم اشرف او مقدم هادي، حيخدموها اكثر مني. انا اختاريتك الك لان انت افضل ضابط عندي. سيدي، مع كل احترامي لسيادتك وللاخت، بس انا موضوع الواسطات ما يمشي عندي. بس احنا توسطنا حتى نجيبها يمنا، حتى تساعدك وتخدمك كلش هواي. سيدي، بشنو تخدمني مثلا؟ نلقي القبض على اللي هاربات من المدرسة لو نلاحق المتحرشين بالمول؟ حازم، انا اتخذت القرار وخلاص. ايناس، روحوا يا حازم شوف شغلكم، يلا. اقول لك ماكو شيء، هو هذا ابو الاوفر. بس ما معقولة ما قدرنا نوصل الفيديو يبين بهذا ابن. اعتذر سيدي. هو ذاك جاسوس هنا، معناها حتى ذاك فيديوهات فراح تنمسح. اي بس نوصل له، وين يروح يعني؟ شغلنا الفيديو مال رامبو. تفضل سيدي. سيدي، تريد الصدق؟ يعني هذا صدق مبين رامبو، يعني سحلهم سحل. هذا مو شخص عادي، هذا عنده خبرة وتدريب عسكري. مضبوط سيدي. سيدي.